صباح الخير يا شباب، ازيكم؟ النهارده هنتكلم على الرسومات المسيئة اللي عملتها روسيا ضد أمريكا وفرنسا وحلف الناتو والكلام ده. طبعا الرسم الكاريكاتيري ده عملته السفارة الروسية حاليا في فرنسا. طب الرسم الكاريكاتيري ده للأسف المذيعات يعني بيشرحوا شرح غريب جدا، يعني ما غير الموضوع أصلا. يعني أنا هقول الشرح اللي أنا أعرفه يعني، بس هو الشرح اللي بيقولوه ده مش في حاجات مش مظبوطة يعني. طيب، فهو بيوريك هنا إن في دكتورين قاعدين بيشرحوا في جثة أو بيعالجوها الجثة دي حتى عينيها محمرة وعينيها ضرب الدم خلاص هي بتموت يعني، اللي هي أوروبا، اللي هي الاتحاد الأوروبي. طيب، وفي نفس الوقت كلمة هنا ده معاه حقنة بيحقنها بيها. طبعا أوروبا انتوا عارفين إن الاتحاد الأوروبي عامة واقع في موقف صعب يعني. هو طبعا تبع أمريكا وبيحب حلف الناتو وبيحب أمريكا، وفي نفس الوقت روسيا لو قفلت عليه الغاز أوروبا كلها هتموت من البرد. فهنا الاتحاد الأوروبي مش عارف يعمل إيه، مش عارف يبقى مع روسيا ولا مع أمريكا، ولا مش عارف يبقى ولا حيادي. فتلاقيه عامل زي الست اللي هي كذابة أو ببالين يعني، أو بكذا رأي مش ملهاش رأي يعني. فهو بيوضح لك الاتحاد الأوروبي إن هي ست، فاهمني؟ نايمة. أشوف عينيها هنا محمرة وضايعة، وفي نفس الوقت العينين المحمرة دي زي شيطانة، وبرضه في نفس الوقت لا هي محصلة ست عاهرة أو متعرفش إيه هي. شوف الشعر معمول إزاي أو قبيحة. فهنا بيوريك إن حلف الناتو وروسيا وأمريكا على الشمال بتحقن أوروبا بالروسوفوبيا. كلمة روسوفوبيا بالإنجليش، وفوبيا دي كلمة لاتينية معناها كره روسيا. يعني هي بتحقنها بالمادة بتاعت كره روسيا، وعايزة تحقنها كمان بمادة النيو ناتسيزم. النيو ناتسيزم دي أو نيو ناتسيزموس بالألماني هم النازيين الجدد. مش يعني المذيعة قالت لك النازية وخلاص، لا، هي النازيين الجدد. طب مين النازيين الجدد؟ اللي هو حزب البديل اللي في ألمانيا، حزب الاف بي او اللي في النمسا. ويعني الأحزاب النازية الجديدة اللي في ألمانيا والنمسا وفرنسا، في أحزاب نازية اللي هي حزب النازية. طبعا معناها النازية الجديدة دي كانت شوية مختلفة عن النازية بتاعت هتلر على فكرة يعني النازية بتاعت هتلر مثلا، احنا عارفين كان يكره مثلا اليهود، كان يكره مثلا الإخوان مثلا. لكن لا، هو النازية الجديدة دي تكره اليهود، ممكن تكره الإخوان، لكن تحب شوية الجيش أو الجيوش أو التعامل مع الجيوش أو كده. والنازية الجديدة دي كانت تكره السمر مثلا. هتلر ما كانش يكره السمر، فاهمني؟ النازية الجديدة مختلفة عن النازية القديمة شوية يعني. لكن النازية الجديدة دي آم، زي ما تقولوا ايه، آم، الأوروبا دايما بتتهمها ان هي بتمول من روسيا علشان روسيا تفك الاتحاد الأوروبي. لكن هنا روسيا بتقول لك لا، ده النازية الجديدة دي، ما لا، ده أوروبا وأمريكا هي اللي بيعملوها عشان يفكوا الاتحاد الأوروبي. طب ما هو منين أصلا أمريكا عايزة تعمل كده؟ مين اللي عايز يفك الاتحاد الأوروبي؟ هل أمريكا ولا روسيا؟ أنت برضو ما تعرفش يعني، فاهمني؟ لكن هي أمريكا من مصلحتها تفك الاتحاد الأوروبي طبعا، عشان كل ما يضعف الاتحاد الأوروبي كل ما أمريكا تعرف تسيطر عليه. وروسيا برضو من مصلحتها يتفك علشان برضو تعرف تسيطر عليه، لأن أوروبا طبعا مليانة خير يعني. فهنا بيقول لك إن لو كبرنا بقى الصورة، الدكتور اللي على الشمال إيه؟ مش عارف الصورة هتبان عندكم. Empire of the Lies، إمبراطورية الكذب. دكتور Empire of the Lies، إمبراطورية الكذب. طيب، إمبراطورية الكذب ده أو الكذب أو إمبراطورية الأكاذيب ده مين؟ اللي هو أمريكا وأوروبا، أمريكا وإنجلترا. أولا العلم اللي مكتوب فوق الراجل ده العلم لا محصل أمريكا ولا محصل إنجلترا ولا محصل أي حاجة. ده هو مجموعة على بعضيها، جايب النجمة.
يعني أنا دورت في الأعلام، لو دورت في الأعلام النجمة دي موجودة في علم أستراليا، الأحمر في علم أمريكا. هو عامل شمولية ما بين الأعلام، ومسميها إمبراطورية الأكاذيب، أمريكا وإنجلترا وأستراليا وكده وشوية ناس. يعني أنت لما هتجيب الصور، استنوا كده أجيب لكم الصور على السريع كده. ده مثلا علم فرنسا، ماشي، أحمر وأبيض وأزرق. هنا في علم إنجلترا، ماشي. في هنا ده علم أستراليا، ماشي. في هنا مجموعة الأعلام كلها بتاعت أمريكا الشمالية، فيها برضو نجوم وأحمر وأزرق، كلهم مشترك تقريبا ما بينهم الأحمر والأزرق، في مشترك قوي. فالأحمر والأزرق مشتركين في كل الأعلام بتاعت أوروبا وأمريكا، بتاعت أمريكا وإنجلترا وأمريكا الشمالية، مشتركة قوي الأحمر والأزرق. والنجمة اهي، علم برضو دولة من دولهم، مش عارف ايه هي، في أمريكا الشمالية، فهو مشترك هنا. طيب نشرح تاني، دقيقة واحدة. طيب بعد كده يبقى النيو ناتسيزم، اللي هي النازيين الجدد، النازيين الجدد، اللي هو حزب البديل، اليمين المتطرف، الكلام ده. روسوفوبيا، روسوفوبيا اللي على الشمال دي كره روسيا. طيب الدكتور اللي على اليمين بقى، الدكتور اللي على اليمين ده نكبر الصورة، دكتور ايرو رايش، رايش بالشين. في الجنوب في ألمانيا بيقول رايخ، والشمال بيقول رايش. الرايخ الألماني ده الحاجة اللي عملها هتلر، الحاجة اللي عملها هتلر. الرايخ الألماني ده اللي هو الجمهورية الجديدة اللي عملها هتلر، الرايخ الألماني اللي هي الإمبراطورية الألمانية الجديدة اللي عملها، وبعد كده انتهت كلها. فبيقول لك إن الإمبراطورية بتاعت الأويرو أو إمبراطورية أوروبا دي هي نفسها بتدمر نفسها بالعقوبات، بالزنكشن. الزنكشن اللي في الحقنة ده، العقوبات اللي هي عاملاها على روسيا. في عقوبات عملتها امريكا على روسيا، التحويلات لا، مش عارف، تحويلات البنك لا، اليوتيوب قافل عليهم، اليوتيوبر مش عارف ايه قافل برضو على الروسيين، الكلام ده. فهنا في بيقول لك العقوبات دي هتدمر اوروبا نفسها بنفسها. طيب بعد كده هنا في كوفيد 19. كوفيد 19 ده اللي هو كورونا، جاي ناحية السرة او ناحية الحتة اللي عند اوروبا من تحت هنا. لما بيجي على حتة ناحية البطن أو ناحية السرة وناحية الحتت دي، معناها طبعا معناها مش كويس يعني، معناها مش حلو يعني، معناها انك انت بتدمر تماما الاتحاد الأوروبي يعني. فهنا بيشرح لك الاتحاد الأوروبي في حالة مرض وتعبان، واللي هو بيدمر نفسه بنفسه عن طريق اهتمامه بأمريكا اللي هي عايزة أصلا تدمره. هو يعني عايز يقول لك عايز انقذ اوروبا وتبقى معايا، هو عايز الاتحاد الاوروبي يبقى مع روسيا، مش عايزه يبقى ضد روسيا. بعد كده، فهنا مثلا ده لابس طاقية زرقاء بالمرة، الدكتور التاني لابس طاقية زرقاء خالص. برضو لو انت بصيت مفيش ولا علم ازرق خالص. يعني بوتين مش هيعاقب قوي على الكلام ده يعني، لان هو ما عملش حاجة ظاهرية، علم ظاهري في الموضوع يعني. الازرق خالص مفيش ولا علم ازرق خالص. بس انت لو دخلت على جوجل مثلا اهو، مرتدو القبعة الزرقاء، البرمجة والترتيب، وضع خطوات التنفيذ، التركيز على محور الموضوع وتوجيه الحوار، المقدرة على تمييز أصحاب القبعات الأخرى، لأن هو لون السما فمعناه إنك أنت مسيطر على كله، عايز تدي إدارة بقى وتدي أوامر. التلخيص للآراء وتجميعها، يميل صاحبها إلى إدارة الاجتماع حتى ولو لم يكن رئيس لجنة، يميل إلى التلخيص النهائي للموضوع حتى ولم يكن رئيس لجنة، حاول أن ترتديها وخاصة عند جمع الموضوع في نهاية الجلسة، ولا تسمح بارتدائها في بداية الجلسة. يعني يرديها في آخر الجلسة عشان تقنع الناس خلاص بتجمع الإيه الآراء، ماشي. بيقول لك أهو، يضع الخطة لتفكير القبعات المختلفة ويتابع إعطاء التعليمات في نسق معين. فمهمة تفكير القبعة الزرقاء أن ينتبه على أي ابتعاد عن الموضوع الذي يدور حوله البحث. فلابس القبعة الزرقاء يشبه المايسترو الذي يوجه كل العازفين في حفلة موسيقية، فهو يقول نحتاج هنا إلى تفكير إبداعي أو عاطفي، نرد من تفكير القبعة البيضاء أو القبعة الزرقاء، تتساءل وتبحث في نوع التفكير حتى نصل إلى النتيجة. لون السماء هو الأزرق وهو شامل يغطي كل الأرض، وهذا هو التفكير الموجه أو التفكير الشمولي. وكذلك لون البحر الذي يرمز للإحاطة والقوة، والذي يميز هذا النوع من التفكير أيضا، ماشي.
ده هو الفيديو بتاع النهاردة، عشان نشرح الرسومات دي والموضوع ايه برضو. لو عجبكم الفيديو يا ريت تدعمونا يعني، لايكات واشتراكات وكده. شكرا.